Bonjour, bienvenue sur ma chaîne Brinsa Kitchen. اليوم جيتكم une nouvelle recette نتاع هاد لا سيزون. اليوم درت لكم لو بان ديبيس، الخبز بالتوابل، يجي فريمون ترو بون. والمقادير اللي تسحقوهم هنا عندي 300 غرام نتاع الفرينه، 240 غرام نتاع العسل ولا العسيلة، ديروا اللي بغيتو، 80 غرام نتاع زبدة ولا مارغرين، 10 غرام نتاع السكر، ديروا السكر بني دو بريفيرونس، الا ما عندكمش ديروا السكر الابيض. وهنا عندي 110 مليلتر تاع الحليب، معلقة صغيرة تاع بيكربونات غذائي، معلقة كبيرة نتاع سكنجبير، معلقة كبيرة نتاع القرفة، وهنا عندي معلقة صغيرة نتاع الملح. وراح نسحقو الساشي نتاع لا لوفور شيميك، نسيت باش نوري لكم. هنا عندي 3 عيدان نتاع القرفة و5 نجمات نتاع اليانسون، نطيبوهم مع الحليب. وغادي تسحقو 3 معالق كبار نتاع المازار. وهنا عندي دي ترونش نتاع الليم، نسحقو 4 بوغ لا ديكوراسيون و2 باش نطيبوهم مع الحليب، و دي ترونش دورانج ولا دو ماندارين تاع تشينا باغي، شويه باش نطيبوهم مع الحليب يطلقوا لنا ان غوش باب، وشويه باش نخلوهم لا ديكوراسيون. و بور فينير عندي شويه نتاع لي باتوني دو قرفه مع شويه نجمات اليانسون بوغ لا ديكوراسيون. وغادي تسحقوا ان مولا كيك ريكوفير دو بابي كويسون، ديروا له بابي كويسون داخل باش ما يلصق لكمش لو غاتو. ودروك نبداو في لا ريسيت. جيبوا اون كاسرول على نار هاديه، ديروا هذاك الحليب في لا كاسرول، وديروا هذوك 3 عيدان تاع القرفه و5 حبات تاع نجمه اليانسون مع 2 ترونش دو سيترون و 2 ترونش دورانج. خلوهم فوق النار هاديه حتى تشوفوهم بداو يغلاو، طفوا عليهم النار. ونروحوا دون ان غران سالاديي فيه لا فارين، حطوا فوقها السكر وكاع المقادير الجافه، لي زيبيس، الملح، البيكربونات ولا لوفور شيميك، وخلطوا بلو فوي. و انتر طون ذوبوا هذيك الزبده تاعكم ولا المارغرين في الميكرووند لمده دقيقه، سينو تقدروا تذوبوها في لا كاسرول. وحموا هذاك العسل تاعكم ولا العسيله تاني في الميكرووند دقيقه، سي رابيد. وزيدوه فوق الميلونج وقعدوا تخلطوا ديليكاتمون. ساعفوا لاباط، خلطوا غير بالعقل حتى كاع هذوك المقادير السائله تدخل في بعضها. ايا وتولي لكم اون بات. راني زدت 3 معالق كبار نتاع المازهر فوق هذاك الميلونج تاع الحليب وصفيته باش ما يهودوليش هذوك العيدان تاع القرفه في لاباط، وزيدوه فوق هذاك لو ميلونج هكايا. وهنايا قبيله نسيت لا لوفور شيميك باش نزيدها مع المقادير الجافه، دوكو زدتها دروك. من نتوما زيدوها في الديبو مع الفرينه. وجيبوا هذاك لو مول تاعكم و افيك اون سباتول هبطوا هذيك لاباط ا كيك فوق لو مول، سقموها هكا شويه من الفوق. الفور تكونوا ديجا شعلتوه على 150 درجه باش يسخن لكم مليح. دخلوها طيب، خلوا 150 درجه وخلوها طيب لمده 40 دقيقه. او بو دو 40 مينوت قبل ما تخرجوه تقدروا تفيريفو بيموس اسكو طابلكم من الداخل. دخلوا فيه خدمي، الى خرج لكم ناشف سافدير طابلكم. خرجوه، شوفوا il se démoule rapidement vu que درنا له هذاك البابي كويسون. ايا وجيبوا هذيك لا ديكوراسيون تاعنا. انا غادي ندير دي ترونش نتاع الليم مع لي ترونش نتاع لورانج مع العيدان تاع القرفه ونجمه اليانسون. ان فيت كاع ابوبري كل كاع شكاين في هاد لو بان ديبيس. سي اون ريسيت فاسيل ا فير و تجي فريمون ترو بون. لو كان تشموا الريحه اللي راهي في الكوزينه فريمون انكرويابل. انا جادور لو بان ديبيس سورتو في الشتاء وقته. Donc je vous conseille, vous testez la recette إذا jamais ما كليتو لو بان ديبيس. ونخلي لكم لا recette تاعي اللي درتها لكم العام اللي فات نتاع لي بونوم
اون بان ديبيس الفوقه في البتي اي او يتافيش عندكم. روحوا شوفوها اذا مازال ما شفتوهاش. اي فوالا رانا لحقنا لا فين دو لا فيديو. جيسبر كو تكون عجبتكم. ما تنساوش تخلوا لي ام تي جيم اي دو بارطاجي لا ريسيت مع كاع الناس اللي تعرفوهم. هنايا شوفوا راني نوري لكم لو موالو. هاد لو بان ديبيس يجي بزاف موالو. C'est une tuerie. Vraiment, il faut essayer. Abonnez-vous à la chaîne et activez la petite cloche. خلوا تحت un petit commentaire ou surtout il essayez la recette. روحوا قولوا لي est-ce que عجبتكم ولا لا. تابعوني sur mes réseaux sociaux Instagram, Facebook ou TikTok. Je suis plus active على Instagram. نخليهم لكم مكتوبين هنايا. هاد لو بان ديبيس تقدروا تاكلوه مع الصباح في لو بتي ديجوني avec du fromage. هو ينتكل مع الفرماج. انا هنا حطيته مع الكامامبير ولا الفرماج تارتيني. ان فيت تاكلوه مع الفرماج اللي تبغوه انتوما. تقدروا ميم تحطوه في لابيرو avec plusieurs fromages في لا طابل دو ريفيون تاعكم ولا او بتي ديجوني. انا جو بريفير ناكله في لو بتي ديج. و بور لو كونسيرفي حطوه في طبسي وغطوه توجور بلو فيلم اليمونتير يقعد لكم انتاكت حتى السمانه. تهلاو في رواحكم ونتلاقاو dans une autre recette.